الله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تبارك وتعالى، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا جاء رمضان، أو إذا كان أول أيام رمضان، صفدت الشياطين ومردت الجن، وغلقت أبواب النيران فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنان فلم يغلق منها باب. وينادي مناد من قبل الله تبارك وتعالى: أي يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. ما زالت الدعوة عباد الله مفتوحة، يدعونا ربنا تبارك وتعالى لغفران الذنوب. ما زالت الفرصة سانحة. الآن نحن نودع هذا الشهر، وكما يقال: العبرة بالخواتيم. فإذا كان العبد عابدا ملتزما من أول شهره قياما وقراءة وذكرا، فالعبرة بالخواتيم. إن الخيل إذا شارفت على نهاية السباق زادت في سرعتها حتى تفوز، وهذه خيل. وتعلم أنه إذا كان آخر السباق أخرجت كل طاقتها. والعبد المؤمن كيس فطن، يعلم أن مواسم الخيرات تأتي محدودة، ولا بد أن يستغلها العبد. وإذا كان العبد مفرطا تاركا ساهيا لاهيا، فربنا غفور رحيم، رحمته وسعت كل شيء. أعطانا عبادة ليلة، بضع ساعات، ليلة بضع ساعات، إيمانا واحتسابا، عبادة 83 سنة، 83 سنة عبادة لبضع ساعات لا تستغرق 4-5 ساعات. فهذه ليلة القدر. وقبل أن أتكلم عن ليلة القدر أريد أن أتكلم عن أمر مهم، ألا وهو ربنا تبارك وتعالى لما فرض علينا الصيام فرضه لغاية ولأمر مهم. أولا، كي يحقق العبد التقوى ويتعلم أن يتجنب المعاصي. يتعلم العبد أن يتجنب المعاصي طيلة 30 يوم وهو تارك للحلال.
شهر رمضان هو بمثابة المدرسة، مبنى من مباني المدارس الحالية، وفيها فصول، ويدخل الطالب من أول سنة أولى ابتدائي أو أولى إعدادي، ويخرج في نهاية المرحلة التي هو فيها وقد استزاد من العلم. ده طالب المدرسة. رمضان أيضا كذلك هو بمثابة مدرسة، فصول. فإذا خرجت من رمضان، هذه الغاية التي أرادها الله تبارك وتعالى أن نتعلم، طبعا زيادة في الأجور والحسنات ورفعة في الدرجات، لكن الغاية من الصيام هي أن نتعلم. أول شيء نتعلمه في الصيام أو من مدرسة الصيام كما قال الله عز وجل: وكرر اللفظة مرتين في آيات الصيام لعلكم تتقون. تتعلم أن تتقي المعاصي، فأنت تترك الحلال. خد بالك، الحلال مكون أساسي من مكونات الجسد، الطعام والشراب والشهوة. فأراد الله عز وجل أن يعلمني أنني أترك مكوما أساسيا من مكونات جسدي وهو حلال، حتى تترك الذي ليس هو مكوما أساسيا من مكونات جسدك وهو الحرام. أي حرام. فيعلمنا الله تبارك وتعالى أنني أترك الحرام لأنني قادر على أن أترك الحلال الذي هو مكون من مكونات جسدي، وإن تركته هلكت. يعني ترك الطعام والشراب والشهوة هلاك. ولكن ربنا تبارك وتعالى يعلم المقدار الذي لا نهلك فيه إن تركنا هذا الحلال، فيعلمنا أننا نترك الحلال، فمن باب أولى أن أترك الحرام. وأنا قادر. أنت تصوم أكثر من ثلثي اليوم، وممكن اليوم حر شديد وسهران طيلة الليل، صلي التراويح وترجع البيت وتقعد شوية، اليوم بيخلص، الليلة بتخلص، تنام لك ساعتين، تقوم بدري تروح شغلك وصايم، وتقرأ وردك وصايم، وأذكار صباح ومساء وصايم. قدرت إنك تعمل ده كله وهو حلال، فما بالنا بالحرام؟ من باب أولى أن نترك. فهذه أول مدرسة، أن أتقي الحرام ولا أفعله. أخرج من رمضان وأمامي حرام، شيء محرم، وأنا أعلم أنه محرم، أنا قادر على أن أتركه. أي شيء، لا أريد أن أذكر المحرمات، كلنا يعلم الحلال بين والحرام بين. فأنا أخرج من رمضان أنا قدرت أن أنا أعمل الحلال، واتحطيت في ظروف أصعب لا أستطيع أن أتحملها في أي يوم، وتحملتها، فأتعلم أن أترك. لعلكم تتقون، وكررت الآية مرتين. ده الفصل الأول من فصول الصيام، أن أخرج من رمضان وأنا أستطيع أن أترك أي شيء حرام. أنا أتكلم عن خارج رمضان، فما بالنا بالذي يفعل الحرام في رمضان، يعني يترك الحلال وهو قادر وأعانه الله عز وجل، ثم يفعل الحرام سواء وهو صايم أو بعد ما يفطر. المدرسة الثانية وهي مدرسة الإخلاص. وعند المحطة دي ونركز شوية، ربنا يبارك فيك. ربنا تبارك وتعالى فرض علينا الصيام وهو أصلا مبني على الإخلاص. ترى الصيام كل واحد فينا صايم ولا يعلم غيره هل هو صائم أم لا. يعني أي حد عارف أنا صايم دلوقتي ولا لا؟ لا أحد يعلم. فالصيام أصلا مبني على الإخلاص. فالله عز وجل يريد أن يعلمنا أننا نصوم حتى نخلص العبادة لله في غير الصيام. وشتان بين ثلاث وثلاث في ديننا،
شتان بين ثلاث وثلاث. الإخلاص أمر جوهري تبنى عليه العبادات. النبي صلى الله عليه وسلم حكى قصة جميلة لثلاثة نفر آواهم المبيت إلى الغار، ماشيين في صحراء، الدنيا مطرت، دخلوا جبل يحتموا من المطر ومن الجو، فإذا بصخرة تغلق عليهم فوهة الغار. صخرة نزلت سدت الغار، فقالوا والله والثلاثة لا يستطيعوا أن يدفعوا هذه الصخرة ويفتحوا لنفسهم ويخرجوا. قالوا والله لن ينجينا الله عز وجل، لن ينجينا اليوم من هذا الموقف إلا الله عز وجل. كل واحد فينا يدور على عمل كان مخلصا لله عز وجل ويذكره، وسيدفع الله عز وجل عنا ما نحن فيه. كل واحد دور. منهم كان بارا بأبيه وأمه لدرجة أن يقف على باب أو على رأس أمه وأبيه وهو حامل الطعام، وقد تأخر في جلب هذا الطعام اللبن، ونام وما أراد أن يوقظ أبواه، فوقف على رأسهما حتى استيقظا وأطعمهما الطعام وعياله تحت رجليه يتضورون جوعا ويبكون. فقال اللهم إن كنت قد فعلت هذا لأجلك، يعني أنا كنت مخلص في هذا العمل، اللهم فرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة ولا يستطيعون الخروج، لسه مش هينفع يخرج. فذكر هذا الرجل موقفا كان فيه مخلصا لله عز وجل. والرجل الآخر كان عنده أجير وما أراد أو ما أعجبته الأجرة، فنمى هذه الأجرة للرجل حتى صارت مال كثير بين جبلين، فجاء هذا الأجير وأخذ المال كله. قال اللهم إن كنت قد فعلت هذا لأجلك فرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة ولا يستطيع أن يخرجوا. الثالث كان عنده بنت عم وراودها عن نفسها وأبت، فذكرته بالله فتركها لله فانفرجت الصخرة. تخيلوا هذه الأعمال، واجلس مع نفسك اليوم لو أنك في ضائقة فعلا ولن يكشفها إلا الله، هل تجد عملا تتضرع به بينك وبين الله عز وجل أن يكشف عنك ما أنت فيه وكنت مخلصا فيه؟ شتان بين ثلاث وثلاث. من الثلاثة التانيين؟ الثلاثة التانيين دول أول من تزج بهم النار، أول من تسعر بهم النار في ديننا. الثلاثة دول كانوا مخلصين. الثلاثة التانيين قارئ القرآن ومجاهد في سبيل الله بنفسه ومنفق. أول من تسعر بهم النار الثلاثة لأجل أنهم كانوا غير مخلصين. فديننا وأعمالنا قرباتنا التي نتقرب بها إلى الله عز وجل لابد أن تكون